السلام عليكم الإخوان، مرحبا بالجميع. الإخوان، اليوم كنتواجدوا في منطقة ديال برانس، غادي نشوفوا هاد المنزل. كما كتشوفوا معايا عندها جوج ديال الفرشاطات اولا جوج ديال الواجهات، جات قريبا الشارع كبير ديال برانس اولا حدا ال rond-point ديال تريا اطلس. كما كتشوفوا معايا هذا هو ال rond-point ديال تريا اطلس اللي كيدينا الاتجاه ديال مسنانه اولا اللي كيدينا الاتجاه ديال المجاهدين، اولا على الشمال كيدينا الاتجاه ديال ال centre-ville ديال المدينة. الدار اللي غادي نشوفوا اليوم جات في واحد الموقع، نتوما عارفين المنطقة ديال برانس منطقة مزيانه، كلشي كيسول على هاد المنطقة هادي لانها مزيانه للسكن ومزيانه حتى للتجارة، حتى الموقع ديال التجارة راه مزيان. بالنسبة للدار هادي غادي نشوفوها غير من برا الاخوان، غادي نحاول نعطيكم المعلومات ديالها. اللي عجباتو وباغي يشوفها مرحبا، السيد غادي يجيب لنا السوارت غادي نشوفوها من داخل. بالنسبة للمساحه ديالها، فيها المساحة ديالها 140 ديال المترو في الارض، 140 ديال المترو في الارض. عندها جوج ديال الواجهات كما كتشوفوا معايا، جات فيها الكراج وثلاثة ديال الطبقات. الدار جات في واحد الموقع مزيان هنا بالنسبة لل calme والسكنه مزيانه، لان الدار مشدودة الاخوان، نتوما عارفين الدار ماشي ساكنة شحال وهي مشدودة، ومولاها باغي يبيعها ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبة للاوراق ديالها، الاوراق ديالها قانونيين محفظة بالماء والضوء ديالها، المسائل ديالها كلشي قانوني. كما كتشوفوا معايا كنحاول نصور لكم جميع الاتجاهات ديالها باش الانسان غادي يعرف فين كتواجد. ومرحبا بالجميع، اللي بغى يشوفها الاخوان يعيط لي انا، يعيط لي وغادي تلعي المكان، او لا الا عرفتيها، عرفتي الدار انت ولد المنطقة ولا الجار ولا شي حاجة فحال هكا، شفتي الدار عيط لي، ما تمشيش تحاول تقلب على مول الدار باش زعما انا تشوط فيا انا، راه حشومه عيب وعار، لان انا اللي خدمت عليها وانا اللي صورتها، انا اللي نشرتها. كاينين شي الناس زعما هما كيحسبوا راسهم هما مطورين، زعما كيعرفوا الدار فين هي، اولا كيصيفطوا شي واحد اخر باش زعما ما يعيطوش لي انا. ايوا ولاد الناس ما كيديروش هكا، هادشي اللي نقدر نقول لكم انا. المهم الاخوان اللي عجباتو هاد الدار هادي يحاول يتواصل بيا، والنمره ديال الواتساب ديما كنخليها لكم في الاول ديال الفيديو. غادي مولاها راه موجود، غادي نتصلوا به وغادي نجلسوا معاه وان شاء الله ما يكون غير خير. هيدا كيديروا الناس التجارة، كتعيط للسياد كتقول له واش كاين مول الدار، واش ممكن نهضروا معاه، واش ممكن نجلسوا معاه. حنا غادي نديروا الواجب ديالنا صافي الاخوان. بالنسبة للاخوان الثمن اللي كيطلب فيها السيد، الثمن اللي قال لي مول الدار الاصلي مول الدار 400 مليون، كيطلب فيها 400 مليون. والفوقي نتوما كتعرفوا الفوقي راه كتعطي تقريبا 160 المتر اللي قال لي السيد، ان 140 في الارض وراه عندها جوج ديال الواجهات. والدار تبارك الله راه كبيرة كما كتشوفوا معايا، جات شوكه، جات موقع مزيون. والمهم الحاضر هو هذا، ملي تجي تشوف بعينك الثمن ديالها 400 مليون، غادي تكون شوية ديال المفاهمه ان شاء الله. هادشي اللي كاين الاخوان، والحاضر هو هذا. حنا ملي كتبان لنا شي حاجة كنحاولوا نبارطاجيوها معكم باش ان شاء الله كلشي غادي يستافد. صافي الاخوان، تهلاو لي فراسكم.